السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى كده ايه هنعمل؟ كشري. وروتين خفيف كده معاكم هعمله. وشوية كشري كده يعني على طريقتي. يا رب يعجبكم كده. وشوية طماطم، يعني شوية طماطم كده. عملتها وهقول لكم على معلقة كده تحطوها، وعلى طريقتي يعني كل حاجة على طريقتي. انا جبت بقى هنا الطماطم، بسم الله الرحمن الرحيم. جبت الطماطم هنا وقطعتها وغسلتها وقطعتها طبعا. دي طماطم بتاعه الصلصه، وشلت منها ايه الجامده. تمام كده. احط بقى فيها ايه؟ هحط فيها معلقه سكر. والله جربيها كده بمعلقه السكر الكبيره اللي انا هحطها قدامك دلوقتي. دي بقى بتعمل ايه؟ ما بتخليش الطماطم تاخد وقت على البوتاجاز. ها. وما بتحطيش معاها ميه خالص. يعني انا كده حطيتها على البوتاجاز، هغطيها وايه وهسيبها بقى ايه على البوتاجاز لغايه ما تستوي خالص. تمام كده. خلاص. هوريكي بقى لما استوت هتبقى شكلها عامل ازاي. والله هتعمليها على طول. تمام. خلاص. هنا بقى ايه استوت اهي. تمام. بص شكلها بقى مكرمل ازاي، ولونها جميل تحفه تحفه. يعني دي لما تحطيها على المكرونه هتبقى الصلصه بتاعتها خطيره. لو وصلتوا لغايه هنا يا ريت تصلوا على النبي عليه الصلاه والسلام. خلاص. وبقى الطماطم بقى اللي انا قلت لكم عليها الجامده. هشيلها بقى واحطها بقى في التلاجة. عصت بقى منها بقى طماطم مخليله سلطه اي حاجه. ايه هعمل بيها. تمام كده. خلاص. هنيجي بقى للكشري بقى سريع سريع كده. انا بقى بجيب مكرونه بقى مشكله نص كيلو من العطار. اي عطار بقى بيديكي بقى ايه مكرونه مشكله. والحمص نقعته من بالليل وهكمل سوا على البوتاجاز. انا العدس بقى سويته خلاص بقى عشان ما اطولش عليكم. تمام كده. البصل، بصي بقى التركية بتاعت البصل دي، بجيب البصل بقى بحطه في زيت غزير. تمام. واخليه بقى واحطه كله في زيت غزير مره واحده، اقطعه شرايح احطه في زيت غزير. واخليه بقى اقلبه لغايه ما يتحمر خالص معايا. ما يتحرقش يعني. يتحمر يدي لون كده. تمام. وبعد كده بقى ايه؟ بطلعه على مناديل. تمام. بطلعه على مناديل او ورق مطبخ، يعني اي حاجه عندك بقى مش مشكله يعني. تمام كده. وبسيبه بره بقى، بسيبه بقى ايه ينشف. يعني بسيبه كده على المطبخ او تحت المروحه ينشف براحته خالص. هينشف منك كده ويبقى مقرمش وطعمه حلو قوي. هاجي بقى هعمل بقى ايه مره واحده الصلصه. حله بتاعت الصلصه وحله بتاعت الايه الرز. حطيت بقى الزيت بتاع البصل ده، خدته طبعا زيت غزير. فخدته بقى حطيت بقى فيه تومه ومعلقه كزبره كبيره ومعلقه خل كبيره، اللي بتاعت الاكل يعني مش كبيره قوي. وحطيت بقى ايه الصلصه دي. بصوا شايفين ما شاء الله جمالها. جميله قوي. وكمان لما تستوي هتشوفوا لونها وتصدقوني بيدي لون حلو قوي. معلقه السكر. حطيت بقى شويه ميه عليها وشويه سكر وهسيبها ايه تستوي. تمام. جيت بقى للرز. هسيب الزيت يتقدح وبعد كده ايه طبعا الزيت سخن. واحط بقى ايه الشعريه وهسيبها تتحمر عادي جدا زي اي رز. تمام. هتحمر كده وهقول لكم بردك الرز بعمله ازاي. وبحط فيه حاجات كده يعني بتخليه طعمه حلو زي الكشري بتاع بره. تمام كده معايا. حطيت بقى الشعريه وهتتحمر بقى اهي. وبعد كده معلش الدوشه معلش. وبعد كده ايه هحط عليها، سبتها اهي لغايه ما اتحمرت. وبعد كده هحط عليها الرز اهي. غسلت الرز كويس وبعد كده هنزل عليها بالرز. تمام. بحط له بقى ايه هنزل الرز كله. هحط له دلوقتي الملح بقى ومعلقه كمون. معلقه الكمون دي بتدي طعم. وكمان ما بيتعبش المعده. فاهمين؟ ما بيتعبش المعده يعني يبقى حلو. خلاص كده. اهي اول حاجه بقى بتدي بقى لون زي كمان الكشري بتاع بره. وهحط بقى ميه العدس اللي هي السخنه دي. عارفينها؟ هحطها بقى ايه فيه. وازود شويه ميه دافيه. الرز لازم ايه ميه. الرز ما تحطيش فيه ميه ساقعه، لازم ميه مغليه. تمام. بس كده. خلاص. حطيت بقى الملح وكل حاجه وهسيبهم بقى اغطيهم. وهسيبهم بقى يستووا. خلاص اهو.
اهي الصلصه داخله على السوا اهي، هسيبها شويه والرز يستوي بقى زي العسل بسم الله ما شاء الله. حطيت عليه العدس، هحط عليه العدس اهو تمام. والمكرونه بقى بعملها ايه، بقدح زيت، بجيب شويه الزيت بتوع البصل، بحط فيه معلقه تومه وكزبره وكمون كمان تمام، وانزل بقى بالمكرونه اقلبها بس تسخن كده وتدي طعم، تاخد طعم الثوم والكمون خلاص. وبعد كده خلاص بقى اكل عليها تمام كده، خلاص بقى الكشري. عملت بقى شويه دقه كمان وبس، ايه بقى مش عايزه اطول عليكم الفيديو. عملت شويه دقه بكمون وليمون اهو، ودي شكله بقى زي العسل اهو. حطيت بقى عليه شويه كده، واحط شويه صلصه. شايفين بسم الله ما شاء الله الصلصه، شايفين بقى شكلها ازاي.